مرحبا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود من قناة Gamers Mix. يوم ما تروح بعرف الجودة هن سيئة، ولكن لما تدخل على اللعبة الجودة بتصير احسن، عشان هيك دعمنا ب like و share و subscribe ك. اليوم حنكمل لعبة رعب حلوة، جريمة في ليلة الكريسماس. لعبة حلوة او فيديو هذا الاخير، فيديوهين بسيطات، فاتمنى تدعمنا. يعني صار في اسلحة الموضوع، يعني صار في بيو بيو. انت بتعرف العاب الرعب والاسلحة شغلتين لا يطلقهم، بس لما يصير معك سلاح بلعبة رعب that's bullshit. حيكون في معنا تدخلات من سليمان، يعني فرفشة بسيطة. هو بيلعب لعبة وانا بلعب لعبة، راح تشوفوا العشقة بدون ما اطول سيرة. Let's go. بسم الله الرحمن الرحيم، به نستعين. الآن نبدأ ومعنا سليمان على المكالمة الأولى. تفضل يا سليمان، عبر عن رأيك. رأيي والله أن محمود لما يلعب. رأيك لا يهم، رأيك لا يهم، ونكمل اللعبة. رأيك لا يهم ونكمل اللعبة. بمزح بمزح معك man, I like you. God damn، ذميتك وزبطتك في نفس الثانية. هسه رح تطلع لي الخرا، هي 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 الخرا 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 الخرا. اسمع، ما اسمع. في وحدة مصاص الدماء وشعرها زهري قاعد تلحق وراي، بدها تتزوجني. شو اقولها؟ بدها تتزوجني. شايف يعني انت تتزوجني؟ تتزوجها انت بس. لا ما بتزوج، انا باخدش شعره احمر. Fuck، انا طلعت مباشرة ركض. هسه وين بدها تروح؟ احنا بدنا نتفرج، نفرجيكم كيف اللاعب، نفرجيكم افضل لاعب بالعالم شو ممكن انه يعمل. Holy shit، هسه بتدخل علي بتشقني، انا عارف، I know، انا انشقيت خلص.